يا الله، السلام عليكم شباب. وصول براكيت مغرد شباب. هاي النثية وهذا فحلها، وهذا الفحل، هاي النثية مالته واضحة. هاي الطيور قدامكم، طيور صحة ونظافة، full تغريد، والطيور زاوجة. سعر الزوج 125,000. مكان بغداد، الحسينية مال الراشدية. الرقم مالتي موجود بالوصف، وقنواتي الأولى والثانية هم موجودة بالوصف، اللي يحب يشرفنا. هاي الطيور قدامكم، صحتهن ونظافتهن، واللي يحب يشتريهن يجي يمي يشوفهن، يقلبهن، يقتنع بيهن من حيث الصحة والنظافة والتزاوج والتغريد.